وحابة اليوم أنطيكم فكرة كلش حلوة. راح بالنسبة للتبولة ربع. أنا داسل على أساس ما أعرف. زين يصير أنا هم أقعد بالمرجوحة أسترجع طفولتي. لا ما توقع، يلا تعال. هلا يا احلى عائله، شلونكم حبايبي؟ اتمنى الكل يكون بخير. اليوم حبيت اشارككم روتين عفوي، اتمنى الفيديو يعجبكم. طبعا الاسماء اللي طلعت ويانا من الفيديو السابق هم مريم من النجف، وميلاد من بغداد، وزهراء من بابل. اذا تريدون اسمكم يطلع بالفيديو الجاي مجرد علقوا باسمكم من وين تتابعونا، وان شاء الله يطلع اسمكم بالفيديو الجاي. واكيد خليت تعليقاتكم بنهايه الفيديو هم. طبعا اليوم اعطيتكم فكره بالفيديو، اذا طبقتوها طقوا صور للسفره ودزوا لي اياها على انستغرام، وراح اشاركها هنا بالفيديو الجاي باليوتيوب. وما اريد اخلي المقدمه طويله، يلا تعالوا خلونا نبدي فيديو اليوم. وهسه طبعا بديت بتحضيرات المقلوبه. اول شي بديت بالخضار اقطعها، وحابه اليوم انطيكم فكره كلش حلوه راح تسوي لكم تغيير بالروتين. انا صراحه احنا لما طلعنا هاي السفره كلش عجبتنا. وطبعا انا وابو الياس بيوم اللي نشرت لكم الفيديو مال اول يوم العيد، وبعدها طلعنا نتمشى هيك بمدينتنا، فاكو مكان عندنا نهر كلش حلو، فقال لي شنو رايك باكر نطلع نتريق بحديقتنا، هم تغيير جو وهيك. فانا قلت له لا خو نطلع سفره كامله وعلى غدا مريوق. طبعا هنا طريقتي بالتمن خلي اشاركها وياكم. انا هنا التمن حمسته بالزيت اللي حمست بيه البصل والفلفل الاخضر، ينطي نكهه للتمن كلش طيبه. بالنسبه للبهارات خليت بهارات جدر، بهارات كبسه وكركم، وشويه خليت من بودره الزعفران. وطبعا راح اخليه له مي وملح، وبعد ما ينشف المي انصيه على انص درجه واتركه 15 دقيقه بدون ما افتح القبغ او الغطا الى ان يستوي. وبعدها نسوي المقلوبه سويه. بالنسبه للتبوله ربع كوب برغل ناعم، راح اخلي عليها عصير ليمونه، وربع كوب من زيت الزيتون، وواحد طماطم قطعتها جدا ناعم، واتركها لمده ربع ساعه. بين ما تصير هذه الربع ساعه راح نحضر النعناع والكرفس والبصل، كلها ثرم ناعم جدا. طبعا التبوله من اسهل الاشياء واطيب الاشياء اللي ممكن تنخذ للسفره. كملت ثرم التبوله الوصفه الحقيقيه ما بيها خيار، بس اني احب اضيف لها الخيار، احس ينطي نكهه كلش طيبه واحنا نحبها هيجي. واكيد ثرمت البصل. هسه راح اضيف لها شراب رمان. طبعا شراب الرمان هم موجود بالوصفه الاصليه، بس اني كلش احبه ينطيها نكهه كلش طيبه. نهايه راح نخليها الملح، وهاي التبوله صارت جاهزه. وهسه بين ما اسوي طبقات المقلوبه خلوني اسولف وياكم واعطيكم فكرتي. انا اعرف بالعراق او بالدول العربيه الجو حاليا جدا حار، يعني الوضع مو مال انه واحد يطلع على الغداء، بس اغلب البيوت يكون بيها حدائق، حتى لو ما تقدرون تطلعون حديقه او سفره بعيده فتقدرين على العشاء اذا انت كنتي متزوجه كلش فكره حلوه. تقومين تطلعين تفرشي لي الجودليه حلوه، وتخلين هاي تنوعين بالعشاء، وهم يصير تغيير عن الروتين. حتى اذا انت كنتي بنوته صغيره تتابعيني فكلش حلو تفاجئين امك واهلك بهيجي شيء. واذا ما تعرفين الطبخين كلش سهله، احنا مجمداتنا العراقيين واتوقع حتى العرب يعني دائما تكون مليانه كباب وشغلات، يعني مجرد تطلعيها تقليها وتسوين وياها كم شغله وتحطين جودليه وتطلعين انتي واهلك تاكلون برا. هم شويه شي جو حلو تغيير. يعني صدقا انا جدا ارتاحت نفسيتي البارحه، وحسيت في التغيير بالروتين كلش حلو. يعني ما ادري حتى احس اقلت اكثر من المعتاد، خصوصا اذا الموضوع بيه اطفال وهيك، لان الاطفال دائما يملون انه احنا دائما بالبيت، فهذا الشي شويه يسوي ملل. فصدقوني تجربة كلش حلوة وأنا كلش استمتعت فيها. طبعا هنا المقلوبة ضروري تضغطوها حتى تحصلون على نتيجة حلوة. لما تقلبوها تطلع قالب. أنا هنا ضغطتها وخليتها على الطباخ على بين ما طلعنا. هنا بديت أحضر. طبعا سويت التبولة، حضرت جزر وعنب، وحضرت شامية همين مو دائما بس شوية هم تغيير. طبعا هاي الشامية أنا أشتريها مال مايكروويف. طبعا حضرت التحضيرات. هاي الشامية هياتها، بس الشامية ما راح اخليها بهاي الجنطة. هنا انا سويت رقي. انصحكم الرقي تاخذوه بحافظة اسهل من ما تاخذين صينية وسكينة ودوخة. هنا حضرت عنب وجزر، وهاي التبولة، وهاي الكولا همين. هسه خليني اسد الحافظات. عندي هذه الجنطة، هاي شوفوا داخلها هيك يصير، هاي يعني تظل تحافظ على البرودة. هسه راح اخلي بيها الشغلات. اكيد الرقي لازم يملك البارد، فخليني اخلي بيها الرقي اول حتى تنفتح.
رأيي راح أبدي من أكبر حافظة لأصغر حافظة. شوفوا، وراح أخلي الملاعق هم هنا حتى ما تضيع ويا الهوسة بالكيس الكبير. طبعا هاي أنا شنو أشياء باردة، يعني هاي الأشياء هسه حاليا الباردة اللي أخذتها للسفرة أخليها بيها حتى تكون هي جنطة خاصة لهاي الأمور. طبعا هاي حضرت الغراض، هذا جدر المقلوبة، هنا ماي، وهنا أخذت هذا الطباخ الصغير حتى أسوي قهوة. أبو إلياس راد قهوة. صراحة أنا ما أخذ جودليات بهيج طلعات، أحب أستعمل هذا النايلون استعمال مرة واحدة، بس هذا يكون شوية ثخين يعني ما يتقطع بسهولة. هاي قلاصات للماي، وأخذت ماعون كبير للمقلوبة، ما عندي صينية كبيرة، وأخذت هاي هم مواعين. طبعا هنا وصلنا للحديقة وبديت أحضر السفرة، وهسه راح تشوفون باقي المقاطع. أتمنى تتونسون بالفيديو اليوم لأنه صراحة الفيديو كلش عفوي وراح تحبون إن شاء الله. هاي ايش تسوون؟ احنا اليوم طالعين سفرة واخذناكم ويانا. أنا دا أسأل على أساس ما أعرف. الياس؟ ليه تريد تنزع؟ شو تريد؟ هذا الياس راح يخربط حياتنا. اكو ورا سمينا المنظر حلو هيجي. جينا هنا ماكو حد، احسن ورا اكو هناك ذاك الصفحه كوما ناس اذا اصور لكم. بس ما رحنا لان الياس سوى هوسه ورا شوي، ورا ما نخلص الاكل نروح لغد هيجي ذاك الصفحه بيلعب امينه. وصلنا يم الياس المجرم. حبيبي انا اقرب لك اياه، انا اقرب. بابا ايش تسوي؟ هذا شاف هواي شغلات. صبر. يلا خليه اقلب المقلوبه نشوف شلون حتطلع. بسم الله. ان شاء الله تطلع قالب. يا هاي شنو باع؟ اوه يلا مو مشكله. طب نص يلا راح تنزلين تبي اشوف. شاطرة عادي يصير ماكو مشكلة، بس شعر يصير باج. الياس سد الشاشة. الياس ماما بس لحظة حبيبي لا تصير متفرج. تريد تمين هسه نطيك. حرامات راح الوجه. انقهرت راح الوجه. ايه يلا بس عندنا انت مسوي بالقناة اصلا واحد هو الوجه مو؟ لو طبعا ايه مسويه. شوفوا حرامات بس الوجه ما طلع بينما هو قالب نزل. يلا مو مشكلة ما السفرة. الياس شنو رايك بالسفرة ويا امك؟ ما عجبك؟ ما عجبه يريد ممه. بعدها نروح على الحليب. طبعا انا حضرت الميز كله، مو الميز حضرت السفرة. صراحة المكان هنا يفتح النفس للاكل. هسه راح ناكل ونسولف وياكم. يلا ماما. عوافي حبيبي. كيفك تريد الصوت؟ والله صراحة ما يحتاج. داي طيبة. دفو صار مو حار بس دفو بس طيب احسن. دقيقة هذا بهدل الدنيا خلاص جبنا الحين. هاي الحشوة إذا طلعتوا أنا كلش جوعان. الياس دم جوعان بابا؟ شنو هذا؟ وين وقع؟ هاك ماما هذا. شبسة؟ لا خليه ياكل تمن عندك شبسة. يلا اكل تمن. الله صار كبير الياس. برافو ماما. اوكي ان شاء الله يجي يوم نجي للعراق ونشوفكم كلكم. يلا ماما اكل لنا تشوف خشوة. مليون عافية يا قلبي. راح يوسخ هدومه يسويها صفرة. قطع اي بتيتا بس بالبيت. بالبيت الشامية فما ادري راح ياكل لو لا. تريد ماي؟ دخل خليه يطلع القلاصات. نسيت اطلع. حاولت قدر المستطاع ما انسى شيء. عاشت ايدك بطلة. صارت تعجبني دائما تجهز كل شيء. هاي الفقرة زينة. والله صراحة ما اكذب عليكم الاكلة كلش طيبة، خصوصا انا احب هاي الاكلة. كلش طيبة لان اصلا
ما بيها لحم. هو على فكرة لأن أنا فكرت أسوي لفات بعدين قلت لا والله هيجي قاعدة حلوة يراد لها تمة، نحن ما نقدر إلا مقلوبة ودول مال العراقي. حبيبي بس انا هنا دا اتذكر السفرات مال العراق، من كنا نطلع سفرات هم من اهالينا كانوا هيك يسوون، بس نطلع هيك قرايب. يلا إن شاء الله نروح للعراق ونطلع كل بيت كان يجيب فد نوع من الاكل، كان تصير لمه حلوه. هنا ماكو لمه، حرامات. الحمد لله. تدرين انا اطيب شيء شو اسمه؟ انت تعرفين اساسا الباذنجان اطيب شيء دائما احبه كلش. المقلوبه اطيب شيء من الباذنجان. محمد يموت على الباذنجان. حبيبي اسف. كل شيء حتى باللفات. نو لعد شنو؟ هاي تريد جزرايه؟ اوكي بس لا تعصب. طاج. وين رايح؟ بدنا ناكل، تعال طاج. روح. تريد ممي؟ انطيك ممي؟ ياك. ما اتوقع ياكل السلطه. نام. يريد يفعل حاله. يريد ينام هذا. باي ايش يسوي؟ يريد ينام. وين الممة؟ خلينا نكمل حتى نودي على العاب. اوكي. اكو ورانا العاب وهوايه ناس قاعدين، بس احنا اختارينا لان نبي نصور. الياس انطلق، طبعا احنا كملنا اكل. بالالعاب. هذا احلى شيء بالاطفال. زين ما يصير يعرفون شيء بالدنيا بس لعبي. زين يصير اني هم اقعد بالمرجوحه استرجع طفولتي. فنيج بس لا يجوز هذا ما اعرف، او اكو غيره يجوز هسه نشوف. تسترجعين طفولتك ما يخالف. انا اموت على المرجوحه ما اكبر، لو يصير عندي 10 جهال هم العب وياهم. بعد ذاك من اكو. هذا اكو همين بس هذا شويه احس صعب هزه، يمكن مو مريح صح؟ الهز؟ هذا ما اعرف شلون يعني يمكن ينام الطفل ويجي معه. ما ادري. اكو زحلقينات هناك. اكو زحلقينات هم هنا. طبعا اكو هناك ورا الاشجار عوائل قاعده، بس شوي اغلبهم ترى بدأوا يروحون لانه ما بقى شيء للمغرب. لا سريع دا يخاف. اوكي خاف. قام يخاف. يقول بابا خلاني مو سريع، ايده تهزه سريع. يلا غير لعبه. يلا للزحلقينه. نروح هناك. اي هو هو لازم يسوي ما يقدر. هي هسه حبيبي هذا المكان يخبل مال الصور، يراد فد يوم نجي بدون اكل، نجي نطقطق صور ونلعب لولو ونروح. حتى ماكو ويانا غراض باع قد ناس خطيه كوكوما ناس. مسعد بهذا؟ اي؟ منا لازم نجري سريع يجري، بس الياس ويا خطر. لا تخوف. والله؟ ها خلي اجرب اني. يلا جرب. يلا تعال لا تخاف، شوف ابو الياس وين صعد. احس راح اوقع. لا ما توقع، يلا تعال. واو حلوه. خل اجرب. كلش حلوه. صدق؟ والله. خل اجرب عليك الله. الياس وابوه راح يروحون يلعبون شلون فرحان. خل اقرب لكم علي، راحت الابتسامه مالته كان شلون فرحان. طبعا احنا اغراض ما عفناها، بس هنا عادي امان ماكو شيء. راح يوقعون والله. يلا تعالوا. هلا. دقيقة والله بطنه طلعت. حلو يقول. لولو حلو عجبك ماما؟ خفت. طبعا انا كلش خجلانة دا اصور فيديو اليوم بهذا صوت، اليوم صوتي كلش مطبق. جتي ساره. بل كنت توقعين. راحت ما قدرت. تعال. زين يطلع من فوق شلون ينزل؟ راح ينزل يباش عليه. يلا تعال. هلي. افتح رجلك ماما. برافو. يا بابا نزل، يلا تعال.
اوديه بغير لعبه. الملك الياس باعوا. متونس بس احسه دايخ. كل الالعاب جربه بس مال الكبار ما يقدر ما خليته يجربه لان يوقع. هاي الياس سلم. يلا قول لهم باي باي. سلم على اصدقائك. قول لهم باي باي. باي باي يقول. منو ابد ما تكبر على المرجوحه. طبعا استغليت انه الحديقه ما بيها احد، قلت خليني اتمرجح شويه اموت على شيء اسمه مرجوحه. واللي هنا صار لازم نقول لكم وصلنا لنهايه الفيديو حبايبي، واتمنى فيديو اليوم عجبكم. نحبكم كلش هوايه وتصبحون على الف خير وباي باي. باي باي مع السلامه. أكيد شكرا لتعليقاتكم والكلامكم الحلو. حابة أخص بالشكر جماعة كيكة لأنه هذا دليل أنه أنتم وصلتوا لنهاية الفيديو. أنا أحبكم كلش هواية وأشكركم على كل كلمة حلوة تكتبوها إلي. مع ألف سلامة وانتظروني فيديوهات جديدة. باي باي.